السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة. حروف الهجاء المركبة: ألف، لام ألف، لام ألف، باء ألف، لام ألف، لام، لام ألف، لام حاء، لام ألف، با لام باء، كاف، كاف، كاف باء، كاف باء، كاف ألف، كاف ألف، با كاف تاء، تا كاف ثاء، باء تاء ثاء، نون ياء، باء ألف، نون ألف، تاء ألف، ياء ألف، ثاء ألف، با سين، يا سين، نون سين، تا سين، ثا سين، ثا جيم، تا حاء، نون خاء، يا حاء، با جيم، يا ميم، با ميم، نون ميم، تا ميم، ثا ميم، با ياء، يا ياء، نون ياء، تا ياء، ثا ياء، نون با لام، تا نون لام، با يا لام، يا تا لام، ثا ثا لام، نون با نون، با نون نون، تا يا نون، يا تا نون، ثا ثا نون، جيم حاء، خاء، حا ثا، خا با، جيم تا، تا حا تا، يا جيم با، با خا تا، تا ها، با تا، يا ها، تا ها، نون تا، ها، يا ها با، با ها ألف، با ها ميم، دال، ذال، جيم دال، خا ذال، را، سا، جيم را، خا زا، را، سا، يا را، تا زا، سين، شين، سين لام، شين لام، صاد، ضاد، طاء، ظاء، صاد باء، طاء باء، ضاد ألف، ظاء ألف، عين، غين، همزة، عين زاء، غين راء، صاد عين، ضاد غين، با عين دال، تا غين ذال، همزة، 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 فاء، قاف، واو، قاف واو، فا واو، فا قاف لام، قاف فا لام، يا فا، ميم،
ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.